جرير شاعر الفخر والهجاء. جرير بن عطية الكلبي التميمي أشعر أهل عصره كان شديد الهجاء، لم يثبت أمامه غير الفرزدق والأخطل، وكان بارعا في الفخر والمدح أيضا. قال جرير يهجو الراعي النميري والفرزدق: أقل اللوم عاذل والعتابا، وقولي إن أصبت لقد أصابا. أبا لي ما مضى لي في تميم وفي فرعي خزيمة أن أعابا، وما وجد الملوك أعز منا وأسرع من فوارسنا استلابا. أعد الله للشعراء مني صواعق يخضعون لها الرقابا. أنا البازي المدل على نمير، أتحت من السماء لها انصبابا. إذا علقت مخالبه بقرن أصاب القلب أو هتك الحجاب. فغض الطرف إنك من نمير، فلا كعبا بلغت ولا كلابا. إذا غضبت عليك بنو تميم حسبت الناس كلهم غضابا. ألسنا أكثر الثقلين رجلا ببطن منن وأعظمه قبابا؟ تنح فإن بحري خندفي ترى في موج جريته عبابا. ومنا من يجيز حجيج جمع وإن خاطبت عزكم خطابا. له حوض النبي وساقياه ومن ورث النبوة والكتابة. ستعلم من أعز حما بنجد وأعظمنا بغائرة هضابا.